بتزعطي جوزك؟ بتزعطيه؟ بتزعطيه يا حبيبتي يا شاطرة. ده في غربان مستنية بره. ارميه يا ماما ارميه. انت فكراه بأستك هترميه ويرجع لك تاني؟ ده انت تبقي طيبة. ارميه وبهدليه وامسحي بكرامته الأرض. وشايفة؟ ادي أول غراب اهو مستنيه. شايفة اللي انت مش عايزاه هتطير عليه. هتاخده منك. ساعتها ما تعيطيش وتبكي بدل الدموع دم. ايه رايك؟ يلا احدفيه في الشارع احدفيه. يلا يلا شويه زباله ورميتهم بره. بس ما ترجعش تبكي. اه. مستنيه. الصيادين مستنيين اهو. يلا. يلا خدته منك يا حلو. يلا وريني هتعمل ايه. اه. هتبكي؟ لا ما تبكيش. خلاص مش انت اللي رميتيه، مش انت اللي مش عايزاه. يلا. لا ده بتاعي، لا غوري بالحاجات انا هاخد هو. وخدت رجعت تاني في كلمة.